انت صار لازم تتحملين المسؤوليات كاملة. الريوق وحده ما يكفيك. ايه. صار برقبتك تسوين الريوق والفطور. دور. اي، وراها تسوين الشاي. هاي. اي، مو هسه، مو هسه. هاي. مو هسه. هاي تاي. من نفطر احنا هسه فطرنا. هاي تاي تاي. يلا طيب، ما بي شكر هواي، خلي شكر. خليت بي شكر. ايه. اي هسه طيب، عاشت ايدك. بعد. انتم لا ما اريد بعد. طيب من نكمل شو نقول؟ من نخلص شيء؟ ما وين بابا. لا شو نقول؟ الحمد لله. أتلاقي. عافية. كيكابك. اي. كيكابك.